مفرش فيليه او رانر، تبع ما انتي عاوزة او حابة تعمليه. ده الشكل بتاعه، سواء هتعملي الوحدة معايا دي او هتكملي وتعمليه مفرش مستطيل زي ما انت شايفة كده. اللي انت عاوزاه اعمليه. دلوقتي حابة اوضح حاجة بالنسبة للخيوط اللي احنا بنشتغل بيها، وهي خيوط القطن المصري. طبعا احنا متعودين على اللي هي الشلة، وبنعملها كور صغيرة زي ما انتوا شايفين بالمنظر ده. في كمان بتبقى عبارة عن بكر، البكرة دي كيلو خيط، بدل ما بتشتري الشلة الباكت كلها 52 شلة وبتفضلي تعمليها بكر. بيكون برضو وزنها كيلو، دي برضو وزنها كيلو بس على بعضها بدون وصلات، سواء عايزة اللون نفس اللون او اللون الابيض برضو منه اهو. دي نقطة بس حبيت اوضحها علشان اتسألت عليها. ده شكل البكر اللي بالكيلو، والاختيار بتاعك طبعا انتي بتشتغلي ده في المشروعات الكبيرة علشان الوصلات وكده، وطبعا ده للمشاريع الصغيرة او الوحدات الصغيرة. فيلا نبدأ النهاردة مشروعنا مع بعض. زي ما انتوا شايفين ده شكل الوحدة بتاعتي زي ما وريتها لكم في اول الفيديو. بتبقى عبارة عن مربع وبكمل مربع تاني والمربع التالت بنفس الطريقة اللي انا هشرحها في الفيديو. هنا انا هشتغل الوحدة دي وهعرفك تشتغلي بعد كده الاتنين مربع بعد كده فوق ازاي. في بداية الشغل انا هشتغل 144 سلسلة، 144 سلسلة. انا هشتغل وهطبق الوحدة بتاعتي النهاردة بخيط قطن مصري مقاس 6 ملي وابرة 2 ملي. اول حاجة هنعملها عقدة البداية، وهشتغل 144 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكملهم 144 سلسلة وارجع لكم تاني. كده انا اشتغلت 144 سلسلة للدور الاول. هعد 1 2 3. في السلسلة الرابعة هدخل واعمل عمود بلفة، وكل سلسلة هتقابلني بعد كده هشتغل فوقيها عمود بلفة. يبقى الدور الاول كله فوق كل سلسلة هتقابلني هشتغل عمود بلفة بالشكل ده. هخلص لنهاية الدور وارجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين اشتغلت بنفس الطريقة على كل سلسلة تقابلني عمود بلفة. عدد الأعمدة هنا وصل معايا 141 عمود بالتلاتة سلسلة في البداية. كمان دول عمود يبقى 142 عمود. للدور التاني برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبنلف الشغل وهنشتغل عمود على العمود اللي جنب ال3 سلسلة مباشرة، وكمان عمود وعمود على العمود. كده اشتغلت بالثلاث سلاسل ارتفاع 4 عمود في بداية الدور. بعد كده هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وهعد عمود 2، وعلى العمود الثالث هدخل واشتغل عمود 2 سلسلة، 1 2،
وهعد 1 2 على العمود التالت عمود، 2 سلسلة، 1 2، وهعد 1 2 وعلى العمود التالت عمود، 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود التالت عمود. هكمل بنفس الطريقة دي 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، لغاية ما أشكل 45 فراغ. هخلص 45 فراغ وأرجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين شكلت 45 فراغ. آخر حاجة معايا هيتبقى 1 2 3 عمود. في النهاية هشتغل فوق كل عمود عمود، 1 2 3. عشان يتشكل لي مربع في آخر الدور. زي ما بديت مربع في بداية الدور بأنهي بمربع في نهاية الدور، وال45 فراغ في النص. للدور التالت برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل فوق كل عمود عمود من ال3 عمود علشان أشكل مربع في بداية الدور. 1 2 3. والدور التالت هنا هيكون شبه الدور التاني. هشكل 45 فراغ فوق ال45 فراغ، 2 سلسلة، 1 2 وعمود فوق العمود. كده اتشكل لي أول فراغ معايا، وهكمل بنفس الطريقة لنهاية الدور بتاعي. هخلص وارجع لكم. وصلت لنهاية الدور، اشتغلت 45 فراغ فوق 45 فراغ. آخر حاجة هتقابلني في الدور ال3 عمود بلفة، بشتغل فوق كل عمود عمود عشان يتشكل لي مربع في نهاية الدور ده. بدخل هنا فوق السلسلة التالتة من سلاسل الارتفاع وبشتغل العمود بتاعي. كده شكلت المربع في نهاية الدور زي بداية الدور. والمربع اللي في بداية الدور واللي في نهاية الدور هيفضل متكرر معايا في كل دور هشتغله بعد كده. يعني الدور اللي بعد كده الرابع، للدور الرابع هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل فوق كل عمود من ال3 عمود عمود. بشكل مربع في بداية الدور بالشكل ده. بعد المربع هشتغل 2 سلسلة، 1 2 وعلى عمود عمود. كده شكلت أول فراغ. هشتغل كمان 14 فراغ بعد الفراغ ده علشان يشكل 15 فراغ جنب بعض بنفس الطريقة. 2 سلسلة، 1 2، وأروح على العمود وأشتغل عمود. هشكل ال15 فراغ جنب بعض وأرجع لكم تاني. شكلت ال15 فراغ جنب بعض. بعد كده هشتغل فوق الفراغ ده وده وده، كل واحد هشتغل فوقيه مربع. بدخل على السلاسل بشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 وعلى العمود عمود. كده شكلت أول مربع. هشتغل على السلاسل اللي بعد كده 2 عمود بلفة، 1 2 وعلى العمود عمود، 2 مربع كده، وعلى السلاسل 2 عمود بلفة، وعلى العمود عمود عشان أشكل كده 3 مربع جنب بعض.
هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وعلى العمود عمود، شكلت كده فراغ، كمان 2 سلسلة، عمود تاني، فراغ، 2 سلسلة وعمود كده، تالت فراغ. يبقى بعد ما اشتغلت ال3 مربع جنب بعض، اشتغلت 3 فراغ جنب بعض. هشتغل كمان 3 مربع جنب بعض، 2 عمود على السلاسل، 1 2، وعلى العمود عمود كده، شكلت اول مربع، وهكمل 2 عمود على السلاسل، 1 2، وعمود على العمود تاني مربع، وكمان الفراغ ده هشتغل فوقه مربع، 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود. بعد ما شكلت ال3 مربع جنب بعض، هشتغل 3 فراغ كمان جنب بعض، 2 سلسلة، عمود كده اول فراغ معايا، 2 سلسلة وعمود على العمود تاني فراغ، 2 سلسلة وعمود على العمود تالت فراغ بالشكل ده. بعد كده هشتغل مجموعة كمان من 3 مربع جنب بعض، 2 عمود على السلاسل، 1 2، وعمود على العمود، وهكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما اشكل 3 مربع جنب بعض. خلصت ال3 مربع جنب بعض، يبقى انا اشتغلت كده 3 مجاميع، 1 2 3، في بينهم هنا 3 فراغ و3 فراغ. هيتبقى معايا هنا لنهاية الدور 15 فراغ ومربع. هشتغل فوق كل فراغ فراغ، والمربع زي ما قلنا هيبقى مكمل معايا لباقي الادوار كلها. يبقى هكمل 2 سلسلة عمود، وهكذا لنهاية الدور. هيبقى معايا هنا 15 فراغ، والمربع هشتغل فوقه مربع. هخلص ونرجع نكمل للدور الخامس. زي ما انتوا شايفين وصلت لنهاية الدور، وعملت 15 فراغ والمربع فوق المربع. للدور الخامس برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وقلنا بنشتغل مربع فوق المربع، 3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة، 2 سلسلة، 1 2، وفراغ فوق الفراغ كده، شكلت اول فراغ. كمان هشكل 2 فراغ فوق ال2 فراغ، 1 2، وعمود، ودي 1 2 سلسلة وعمود فوق العمود. يبقى بعد المربع شكلت 3 فراغ جنب بعض. بعد كده هشتغل 10 مربع جنب بعض. بدخل على السلاسل، بشتغل عمود 2، وعلى العمود عمود، وافضل اكرر بنفس الطريقة دي لغاية ما يتشكل عندي 10 مربع جنب بعض. 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود. هخلص 10 مربع جنب بعض وارجع لكم. شكلت 10 مربع جنب بعض. لو عديت من العمود ده للعمود ده هيبقى معايا العدد 31 عمود بلفة. بعد كده هشتغل فراغ 1 2 سلسلة، 1 2، وعمود على العمود،
بعد الفراغ هشتغل مربع فوق الفراغ 2 عمود على السلاسل، 1 2 وعمود على العمود، 2 سلسلة، 1 2 وهنعد 1 2 وعلى العمود التالت عمود كده فراغ، 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود التالت عمود تاني فراغ، 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود التالت عمود كده 3 فراغ بعد المربع. بعد كده هنشتغل هنا على الفراغ ده مربع، 2 عمود على السلاسل، 1 2 وعمود على العمود بالشكل ده. فراغ فوق الفراغ، 2 سلسلة، 1 2 وعمود على العمود ومربع هنا فوق الفراغ، 2 عمود على السلاسل، 1 2 وعمود على العمود. بعد المربع هشتغل 3 فراغ فوق ال3 مربع، من 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، وهكذا لغاية ما اشكل ال3 فراغ زي ال3 فراغ دول. هخلصهم وارجع لكم تاني. خلصت ال3 فراغ، هشتغل فوق الفراغ هنا مربع، 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود، 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود عمود عشان اشكل فراغ واحد هنا. بعد كده مربع على الفراغ، 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود، وهشكل تاني 3 فراغ فوق ال3 مربع دول زي هنا بالظبط. هخلص دول وارجع لكم. خلصت ال3 فراغ، هشتغل فوق الفراغ هنا مربع، 2 عمود بلفة على السلاسل، 1 2 وعمود على العمود، وبعد كده هشتغل فراغ واحد هنا على الفراغ، 2 سلسلة عمود، وهنا في الجزء ده هشتغل 10 مربعات جنب بعض زي هنا بالظبط. يبقى هبدأ من هنا اشتغل ال10 مربعات جنب بعض، كل ما هيقابلني فراغ هعمل 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود لغاية ما اخلص ال10 مربعات جنب بعض. هخلصهم وارجع لكم. زي ما انتوا شايفين خلصت ال10 مربعات جنب بعض دول. لو عديت من هنا زي ما قلت ولغاية هنا هيبقوا معايا 31 عمود زي الجزء ده بالظبط. هيتبقى معايا في نهاية الدور 3 فراغ، هشتغل 3 فراغ والمربع. واخر حاجة المربع، عمود 2 وعلى السلسلة التالتة بدخل وبشتغل اخر عمود معايا كده. اكون خلصت الدور الخامس. للدور السادس برتفع 3 سلسلة، 1 2 3 وهشتغل في بداية الدور المربع بتاعي زي كل مرة، 3 عمود فوق ال3 عمود، 1 2 3 3 فراغ
فوق التلاتة فراغ، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، لغاية ما يتشكل عندي 3 فراغ جنب بعض. بعد ال3 فراغ هشتغل 2 مربع جنب بعض. كده اول مربع، و تاني مربع، ب 1 2 3 4 5 6 7 عمود بلفة. بعد كده هشتغل 2 فراغ فوق ال2 مربع اللي بعد كده، 2 سلسلة، بعد عمود 2 وعلى العمود التالت عمود، 2 سلسلة، وعدي 1 2 وعلى العمود التالت عمود، عشان ما يحصلش لخبطة للناس اللي ممكن تتلخبط في ايه في العد. هنا هشتغل مربع فوق المربع، 1 2 3 4 بالشكل ده. بعد المربع هنا هشتغل 5 فراغ جنب بعض فوق المربع ده، 1 2 3 4 5 لغاية هنا. زي ما قلت بتعدي 2 سلسلة، 1 2، وهتعدي عمود 2 وعلى التالت عمود. هتكرري بنفس الطريقة دي لغاية ما يتشكل معاكي 5 فراغ جنب بعض. هخلص كمان 2 فراغ وارجع لكم. خلصت ال5 فراغ جنب بعض، هشتغل فوق الفراغ هنا مربع، 2 عمود على السلاسل، 1 2 وعلى العمود عمود. بعد المربع هشتغل 2 فراغ، 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود الاخير في المربع هنا عمود، 2 سلسلة وعمود على العمود، عشان يتشكل لي 2 فراغ جنب بعض. بعد ال2 فراغ هشتغل مربع 1 2 عمود على السلاسل وعمود على العمود. بعد كده 2 فراغ، 2 سلسلة، عمود على العمود، ادي اول فراغ، 2 سلسلة وعمود على اخر عمود في المربع، كده تاني فراغ بالشكل ده. بعد ال2 فراغ هشتغل مربع على الفراغ، 1 2 وعمود على العمود، كده شكلت المربع. 2 فراغ، 1 2 سلسلة وعمود على العمود، كده اول فراغ، 2 سلسلة وعمود على العمود، كده تاني فراغ. بعد كده مربع، 1 2 3 2 سلسلة، 1 2 عمود على العمود علشان اشكل فراغ، 2 سلسلة وعمود على العمود علشان اشكل تاني فراغ. هفضل اشتغل 2 فراغ مربع، 2 فراغ مربع، لغاية ما اوصل لأول عمود هنا في ال10 مربع اللي جنب بعض. هفضل اكرر 2 فراغ مربع، 2 فراغ مربع، لغاية ما اوصل للجزء ده هنا.
هخلص الجزء ده وارجع لكم تاني. كده انا خلصت لغاية الجزء ده زي ما قلت لكم. لو عديتي من بعد الخمسة فراغ، ادي هنا كررت كام مرة الشكل ده. هنا مربع، 2 فراغ، ادي هنا لو هعد المربعات، ادي مربع، 2 3 4 5 6 7، والاتنين فراغ بينهم، ادي 2 4 6 8 10 12 فراغ. بالشكل ده هو ده الجزء اللي هو مربع، 2 فراغ، مربع، 2 فراغ. هتعدي 7 مربعات وهيبقى بينهم الاتنين فراغ. بعد كده الجزء ده هشتغل فيه 5 فراغ جنب بعض زي الجزء ده. بعد كده مربع، 2 فراغ، 2 مربع، 3 فراغ، مربع. يعني هنا بداية التكرار بتاعي، او هكرر من هنا من بداية الخمسة فراغ. هخلص الجزء ده هنا، هيبقى نفس الجزء ده مفيهوش اي حاجة. من اول الخمسة فراغ، مربع، 2 فراغ، 2 مربع، 3 فراغ، مربع. في الجزء ده هخلصه وارجع لكم علشان نشوف الدور السابع. زي ما انتوا شايفين كملت الجزء من بعد المربع هنا بالشكل ده، هو اللي في بداية الدور. للدور السابع برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبنشتغل المربع في بداية الدور زي ما احنا ماشيين. وبعد المربع التلاتة فراغ زي ما هما هشتغلهم، هيفضلوا مكملين معايا شوية يعني. فبشتغل 3 فراغ بعد المربع، 2 سلسلة وعمود فوق العمود، 2 سلسلة، عمود فوق العمود، لغاية ما بيتشكل لي التلاتة فراغ جنب بعض بالشكل ده. وهم برضو اللي بيبقوا في نهاية الدور. بعد التلاتة فراغ هشتغل مربع واحد بس، يعني هشتغل بعد العمود ده كمان 3 عمود بلفة. بعد المربع هشتغل 4 فراغ جنب بعض، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود. هخلص ال4 فراغ وارجع لكم. خلصت ال4 فراغ جنب بعض، هشتغل 6 مربع جنب بعض، 2 عمود على السلاسل وعمود فوق العمود. بنفس الطريقة دي هكرر لغاية ما اوصل ل6 مربع جنب بعض. لو عديت من هنا ادي اول مربع، يبقى فوق الفراغ ده كمان 1 2 3 4 5 6، 6 مربع جنب بعض، وهيبقى اخر عمود هنا عندي اللي هو اخر عمود في المربع ده. هخلص ال6 مربع وارجع لكم. خلصت ال6 مربع جنب بعض. للناس اللي هتقولي او بتحب الاعداد بتاعه الاعمدة، بيبقى من العمود ده للعمود ده هيبقى 19 عمود معاكي، عشان تعرفي انت ماشية مظبوط ولا لا. بعد ال6 مربع هنشتغل فراغ واحد بس، 2 سلسلة وعمود فوق العمود بالشكل ده. بعد الفراغ هشتغل 3 مربع، فوق الفراغ مربع، فوق المربع مربع، وفوق الفراغ هنا مربع. كده اول مربع،
تاني مربع و تالت مربع بالشكل ده. بعد كده هشتغل فراغ فوق الفراغ، 2 سلسلة، عمود فوق العمود، وهكمل أعمدة عشان أشتغل مربع جنب الفراغ، وفراغ بعد المربع، 2 سلسلة، عمود، وهنا هشتغل 3 مربع فوق جنب بعض، فوق الفراغ مربع، وفوق المربع مربع، وفوق الفراغ التاني مربع. بالشكل ده. هكرر كمان فراغ مربع فراغ 3 مربع، يبقى فراغ مربع فراغ 3 مربع. يعني انا كررت هنا عملتهم مرة، بعد هنا الفراغ 3 مربع، هعمل فراغ مربع فراغ 3 مربع، فراغ مربع فراغ 3 مربع. هخلصهم وارجع لكم، المجموعة دي هخلصها وارجع لكم تاني. خلصت الفراغ مربع فراغ 3 مربع. شايفين الشكل من بداية، من بعد الستة مربع اشتغلت فراغ 3 مربع، فراغ مربع فراغ 3 مربع، فراغ مربع فراغ 3 مربع. بعد كده هشتغل فراغ 2 سلسلة، عمود فوق العمود، وهنا هيبقى بداية التكرار بتاعك. انا بشتغل الجزء اللي في النص معاكي، والجزء زي ما انتوا شايفين هنا، الجزء ده هو الجزء ده، الجزء اللي في النص بس اللي مختلف، فبشتغله معاكي. انا بقف لغاية النص، وده التكرار اللي هنا زي هنا. فهتبتدي تكملي من هنا. بعد الفراغ هتشتغلي 6 مربع جنب بعض، 4 فراغ مربع، 3 فراغ مربع. هخلص الجزء ده وارجع لكم عشان الدور الثامن. زي ما انت شايفة هنا اهو، من بداية التكرار بتاعك هنا زي الجزء اللي في بداية المفرش بالظبط. انا ما برضاش اكرر اللي شرحته قبل كده علشان مدة الفيديو يبقى معاكي هو الشرح الجديد بس، والتكرار انت هتعرفي تعمليه، فعشان ما اطولش عليكي مدة الفيديو. للدور الثامن زي ما قلنا بنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 ومربع و3 فراغ مكملين معانا برضو الدور ده. هخلصهم وارجع. خلصت المربع والتلاتة فراغ، هشتغل مربع فوق المربع هنا، بعد كده هشتغل 3 فراغ فوق التلاتة فراغ دول، 2 سلسلة، عمود، كده 3 فراغ. بعد كده هشتغل مربع على الفراغ هنا، 2 عمود على السلاسل، وعمود على العمود.
في الجزء ده هشتغل 5 فراغ جنب بعض، 2 سلسلة، وهنروح نعد 1 2 وعلى العمود التالت عمود. دي اسهل طريقة تعملي بيها الفراغ علشان ما تتلخبطيش. 2 سلسلة، 1 2 وعلى العمود التالت عمود. طبعا انا حابة اشكركم على التعليقات اللي بتجيلي كلها ايجابية منكم. تسلمولي جميعا، ويا ريت تعملوا لايك وشير للقناة علشان تكبر بيكم، وكمان نستمر في المحتوى اللي احنا بنقدمه لو عجبكم الشرح. كده انا اشتغلت 5 فراغ جنب بعض. هنا فوق المربع ده هشتغل مربع، اتسألت قبل كده على الخيوط اللي بتبقى اهو، شايفين انا بسيب جزء من الخيط وبعد كده بأسحب كلها في الظهر، وكل شغلي بحاول اخلي الوصلات دي من الظهر بالشكل ده. يعني الامام بيبقى نظيف، وباجي هنا في الخلف هنا وبحاول ادخل الخيوط دي مع الشغل فمش هتبان، بنضف بقى عادي يعني. بعد المربع هشتغل 2 فراغ، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، 1 2 عمود. هكرر مربع 2 فراغ، مربع 2 فراغ كمان كم مرة. هعد من بداية المربع هنا، هفضل اشتغل مربع 2 فراغ لغاية ما يتشكل عندي 7 مربع. يعني لو عديت المربعات هيبقوا 7 مربع، مربع 2 فراغ، مربع 2 فراغ، لغاية ما يتشكل 7 مربع زي ده. هنا هخلص لان كلها متكررة، مربع 2 فراغ، مربع 2 فراغ، مربع 2 فراغ، لغاية ما اوصل اخر حاجة معايا هتكون هنا، هيكون اخر حاجة هنا المربع. هكرر بنفس الطريقة الجزء اللي في النص ده مربع 2 فراغ لغاية ما يتشكل عندي 7 مرات مربع و6 مرات 2 فراغ. هخلصهم وارجع لكم. زي ما انتوا شايفين خلصت مربع 2 فراغ، مربع 2 فراغ، لغاية ما وصلت لاخر مربع هنا اشتغلته بعد ال2 فراغ زي الجزء ده بالظبط. هنبتدي نكرر من هنا، بعد كده 5 فراغ، مربع، 3 فراغ، مربع، 3 فراغ، مربع، لنهاية الدور. هتكرروا الجزء ده ونرجع مع بعض.